حشومه عليكم اصاحبي، تقول لي امك شو مسكينه هادي امي. تما بنادم اصاحبي ما وجعنا صاحبي، ما تيقول لي واخد حاجب غن ناري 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 ناري. واخا تموتي وتحياي ما توصليش ليا. كيف ما تعرفوا، الويب المغربي عامر ب les couples. كاين ال couple اللي بعقلو وكاين اللي مجنون، بحال ال couple اللي جبت لكم اليوم. couple مجنون 100%، بحال العديد من les couples اللي كاينين في الويب المغربي. ها كل واحد والطريقة في التمجنينه ديالو، بحال هادو التمجنينه ديالهم بوحدها. حشومه عليكم اصاحبي، تقول لي امك شو مسكينه هادي امي. حشومه يلا من وشوفوا الصباح دابا وهي نتوما تبكي. واش دابا نتوما مالكم؟ وفين نحطو تهلا في امك. تهلا في امك، الله يخلي لك ولدك تربى في عزك. حشومه عليكم والله تدمرتوني. حشومه عليكم اصاحبي. دمرتوني والله والله بنادم اصاحبي. تدمرتوني. وغا حشومه صافاس. حيد عليا حتى هاد والله العكاز. صاحبي تدير بحال امي. تما بنادم اصاحبي تيقول لي امك هادي ولا عمك اصاحبي. تما واش اصاحبي. انا مو؟ واش هي امي؟ راه شوف غن ناري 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 ناري. سمحي لي. عرفت علاش يقولوا ليه تهلا في امك وكذا؟ راه حيت في شي فيديوهات تبقى تقول ليه ولدي، فيقت ولدي، ديتو يقرا، وهاد التعاليق تيقولوا ليه تتشبه لامك وتهلا فيه، راه عادي. بالنسبة للتعاليق الاخرين، راه كاين شي تعاليق راه الهبال اصاحبي. تما بنادم اصاحبي مالو يشعرنا اصاحبي، تيقول لك فرعون حيد الشعر، فرعون حيد الشعر. واش هذا فرعون؟ اش من شعر غادي نحيد؟ اش من شعر غادي واش نحيد؟ فرعون عنده شي شعر هذا؟ ها انت. اش من شعر غادي تما نحيد؟ بنادم اصاحبي مالو يشعرنا غنهاوي. دابا معقدتوني، مالكم تبقاو تنمروا عليا بزاف؟ اشنو بغيتوني ندير؟ فرعون حيد الشعر، فرعون. تما بنادم حشومه اصاحبي عليكم والله. مالو؟ حتى حشومه عليكم. تما بنادم اصاحبي تيقول لك فرعون. واش هذا فرعون؟ فرعون حيد الشعر، غافولي حيد الشعر. والاهم راه هي الضربة ديال العكاز، راه الا ما ضربهاش بالعكاز راه ما تيكملش الفيديو. تما بنادم اصاحبي مالو تيقول لي واخد واد الشينويه. واش هذا واد اش جابني الشينويه؟ دابا انا؟ اش جابني مدام لواد نوفيخه. الشينوية؟ اش واش جابني؟ هادي مدام نوفيخه؟ راه خرا كي داير. تما من بنادم اصاحبي تيقول لي مزوج زكريا الغافولي. تما بنادم اصاحبي مالو اصاحبي؟ تما بنادم اصاحبي واش نتوما يشعلنا. مراد؟ اشنو جابني انا لزكريا الغافولي؟ يلا بغيت غنفهم اش جابني انا للغافولي. تما من بنادم اصاحبي يشعلنا. ما تنضحكوش واش هذا أخالتي، غافولي؟ ما تنضحكوش. واش هذا غافولي؟ راه ما كنتش ناوي، سامحيني والله يهزيني في امي، ما كنت ناوي. استنى، انا ما ضحكني غير ديك البنت اللي تتسناه، عارف اش غادي يوقع ملي غادي يسالي من الهضره. ديما ال finition بالعكاز. ولكن هاد التعليق اللي غادي نوريكم دابا راه هو stage الوحش. تما بنادم اصاحبي ما وجعنا صاحبي مالو تيقول لي واخد حاجب. واش كيفاش هذا البارح حاجب؟ زكريا الغافولي واليوم مع حاجب؟ واش نتوما تسطيتو؟ اشنو جابني انا الحاجب؟ واش هذا حاجب؟ اش جابني انا الحاجب؟ حاجب حيد الشعر. حاجب حيد الماسك راه عقنا بك، ولا على حاجب تما حيد بنادم الماسك راه اصاحبي عقنا بك. مالو. وصافي. بغينا نهيبو على بنادم اصاحبي. ناري على حاجب اصاحبي، اقسم بالله الا stage الوحش. هاد المتابعين اللي عندهم راه ما يمكنش أصاحبي. ولكن بيني وبينكم راه جاتي تتشبه ليهم انا كاملين، كاع دوك les commentaires تيقولوا تتشبه لفلان وفلان، جاتي تتشبه لهم كاملين. يا ستار يا جبار يا من على اختار، اكتب لهم حسن الختام. السيد الشيخ ملا كورة ملا كورة ملا كورة، مش ممكن مش ممكن مش ممكن، ملا اولاد الري. يا الله يا الله يا الله يا الله، السادس كان قريب. انتفاضة كاسياس، انتفاضة كاسياس، كبرياء ويكر يمنع. هاد الفيديو دار مور الماتش ديال كاس العالم ديال هولندا والمغرب اللي لعبوه مع الجوج. زعما تيقولوا فيه المغاربة غادي يسهروا غادي يدوخوا، ولكن اخويا تشرب اوني وراه واخا غير بالضحكه صاحبي راه غتبقى ديك الكشكوشه شي شهر في فمك اصاحبي. والطابله راه ماشي هو اللي هرسها تسبيوها فيه، راه مرتو اللي هرساتها. بالصبليونية عاود، بالهولندية عاود، وبالريفية عاود، وبالسوس. والطابله تاهي راه على سبه كان خاصها غير شي فيها باش تهرس. والطابله هادي راه بات معاهم شحال من الفيديو، بحال قلتي طابله اسطورية هادي. كمك كمك وغزلتوني، اشوفوا الخريف ديالك الحوريات، اما خدتيش من الزين ديال بني مسكينه. امك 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 وغزلتوني. انت راه ديما طايحة عليها الطابله ولا هي اللي طايحة عليها، المهم واحد يطيح على الاخر. شدي فمك وبعدي علي. ومازال تتقي فيه انك ترجعي للور وتكيلي عليه. ايوا اختي سرك انت اللي باقا تتقي فيه، ولكن التقاد المرا ما جاتش فيك، جات في ديك البنت مسكينه اللي ما ليها والو، طاحت عليها الطابله. ناري شدني الوجع خديجة عندها ال quatrième، ما عرفنا شنو هدير الصقعه. اما درا ان خديجة شاء الله شحال. quatrième. باقي عرفتي انا شادني اللي خلع اكثر منكم. ناري نجحت عباد الله. سؤال سريع، في نظركم من هاد اللقطة اشنو تكون ردة الفعل ديالو هو؟ والجواب ديالكم صحيح، فعلا غادي يشير عليها بالعكاز. تقصحات سلمى بزاف، كون يسحب ليا كون غسقت. وبالعكس راه مزيان ملي نجحتي، راه حيت كون لقيتي راسك ساقطه راه كون زادك انت في العصا، غادي يبقى يدير دقه في مرتو دقه فيك. وحمد الله ملي لقيتي راسك ناجحة. ناضت هما داو داك التحدي ديال الثقة باش يركبوها في الموتور لا الطوموبيل، ودي تسنى الاخر يفريني حدا، ولكن هي راه معوله باش ترد ليه ديك الدقة فاش خوا بيه وطاحت عليها الطابله، باغا ترد ليه ديك الدقة. شوية على الواحد. انت غتموت انت غتموت والله انت غيموت. ولكن خونا خطير وترى كابر عليها صافي، وعلى شوية كان غادي تزيد دقه اخرى. ايوا اجي تشوفوا معايا فاش بيديروا تا هما les pranks، ترى داروا واحد ال prank راه ما يطيحش لك على راسك اصاحبي. وما حشمتيش اجي هنا، ما حشمتيش. A few moments later. سلام البنات، كدايرين لاباس؟ اليوم عندي ال prank لاسامة. انا اصلا مريضه ما صايماش، وغادي يجي غيلقاني تناكل، هو دابا خارج غيجي دابا غندير راسي كناكل وغادي نقول ليه اجي ناكلو، ما شافنا حتى شي واحد، وغنشوفو شنو غيدير. يلا بقاو مع الفيديو. اش كدير؟ كيفاش اش كديري؟ اسامة نطبق واحد الطليبه. واش ما صايماش؟ سخفت. واش انا مريضه والله ولا ما سخفت؟ وحق الله عرفتي حسيت بقلبي تزير عليا وانا ناكل. والله تاكليتي. ما قديتش. تو فاطره في الطايخ وديك الدق دك وتتفطري. ربي راه قال لك لا ما قديتش الصوم. اش من ربي شوفي. ما قديتش يا اسامة، راني مريضه، راه تزير عليا قلبي، واش انايا نموت؟ ما قديتش راه الغالب والله، ربي راه كيشوف فيا. شوف اسامة غنطلبك واحد الطليبه عافاك، اجي جلس اجي جلس. شوف ما تقول حتى شي واحد، ما تقول حتى واحد اسامة. واش تي حمقى فاطره شنو قولي؟ اجي تتاكل وما صافي ما نقولوا حتى شي واحد، حتى شي واحد ما شافنا. واش حمقى ولا مال؟ مالك يا اسامة تنهضر معاك دابا، حنا شكون اللي شافنا؟ وصح حبيب الله انا في الجو الله يزيد. بصح يا الله حبيب الله. قول بسم الله. ما عرفت ربي فاش من تبقى في جهنم غادي يحطك، واش في الفوقي ولا في السفلي؟ وما حشمتيش اجي هنا، ما حشمتيش. اي والله ينعلي ما يحشم، الله ينعلي ما يحشم. وانت كيتيكم. انا العلم مسخوط راه كان شوية وياكل اصاحبي، خونا كانت خاصها غير واحد الدفيعه وياكل، راكم ما حبساتوش مرتو راه كنت في داك دانون. صافي راه شفنا اختي الهنا اللي شفتيه مع راجلك، وراه عطانا واحد المثال ديال الهنا اللي شفتيه معاه، راه جرك من قب هادشي بلا العصا ديال العكاز اللي تيخبطوا لك على راسك، بلا الطبلة اللي تطيح عليك. وبهذا نكون وصلنا للنهاية ديال الفيديو، نتمنى انه يكون عجبكم. وهذا ما كان في التبركيكه.